يا راكب البحر قايس قوة العاصف، لا هبة العاصفة ما ينفع المجداف. ابقى حذر قبل ما يصفك القاصف في ظلمة البحر، لا نجده ولا إسعاف، عوامل الفيزياء ذي ما بها عارف، لا بدي تجرع أهوال المخاطر حاف. إياك تركب على تياره الجارف بأمر ما فيه لا خطة ولا إشراف، من يراهن على الأخطار ويجازف يمشي ويصبح وهو بين الخطر مختاف. وهكذا ما عيال الله ولا صارف وصوت يدوش إذا ما حقق الأهداف، لا ملك المقدره باللعب قل آسف، ما يدخل الملعب إلا اللاعب الهداف. والشعر أخلاق يبقى دائما هادف، من به تواضع يلاقي حب واستعطاف، ما هو المن حب يطفل ومش آلف ويخوض في القاف، ما هو داري ايش القاف وينتقص من شؤون الناس ويخالف. قول الحقيقة بقول الظلم والإجحاف، والنقبي ما فهمت البس حزم ناسف، واضغط وفجرت نفسك والخبر قطاف.